Salam alaikum, اليوم راح نبداو مع le cours numéro 3, chapitre 2, les étapes de la conception d'une IHM. Donc les cours اللي فاتو كنا فهمنا en général la conception d'une IHM. كنا بدي كاين la conception itérative, كاين la conception prototypée, كاين la conception incrémentale, كاين la conception centre utilisateur اللي درنا عليها حصة. واليوم راح نشوفوا les étapes de la conception d'une IHM. Donc حنا هضرنا بلي عندنا 3 étapes. Donc, dans une démarche de conception centrée sur l'utilisateur ou bien d'une étape de conception d'IHM, elle est bien sûr centrée utilisateur. On distingue généralement 3 phases dans le processus itératif de développement. L'égal itérative, يعني عندنا هنا une itération، يعني حاجة تتعاود itération. Donc عندنا la phase d'analyse، وهنا هنا نشوف l'analyse des besoins، donc نشوفوا exactement شنو نشوفوا. Qu'il y a la phase de conception ou la développement ou qu'il y a la phase d'évaluation. Donc, qui dit l'analyse, nous la phase de conception, qui dit la conception, et nous avons l'interface de l'IHM, nous avons l'utilisateur ou le client, il a عجبو ça y كملنا وإذا ما عجبوش poser des questions ولا قاعد يدير ليك changer la couleur ما على باليش أنا نديرو évaluation. Donc, حنا قلنا généralement هذه لا فاز كونسيبسيون ايفالياسيون تقعد تتكرر مرتين ولا ثلاثه حتى الوصول الى لو بون انترفاس ولا لا بون انترفاس اي اش ام. دونك راح نديرو لو ديتاي تاع لا فاز داناليز. دونك هنا برك نجيب لكم لازير. دونك لا فاز داناليز راح نفهمو لي برينسيپ تاعها. Principe de la phase d'analyse, c'est l'analyse des besoins avec la méthode GL. Donc, c'est étudier la problématique et comprendre les buts. Donc, هنايا لازم تفهم مليح شاك راح تخدم وش هو لو بوت تاع لو طرافاي تاعك. اكزامبل رحت ليكول حاب تفهم الديريكتور المدير واش راح حاب منك دير. بريسيزي، شوفوا بريسيزي معناتها هنايا يفو بريسيزي يعني توضيح توكيد les attentes et les besoins des utilisateurs. On a les besoins الاحتياجات les attentes التوقعات تاعهم واش راهم متوقعين منك. Prendre connaissance de la tâche réelle des utilisateurs. نعاودنا plusieurs fois باللي هذه نديروها في الستاج لازم تروح ثم في اليو تاع الخدمه نتاعهم. مثلا حاب تخدم لوجيسيال برنامج لتسيير مدرسه ابتدائيه، برنامج لتسيير متوسطه، برنامج لتسيير ثانويه. دوك الابتدائي ماهوش كيما المتوسط ماهوش كيما الثانوي. مثلا الابتدائي في غير اقسام ومعلمين يزيدوا غير معلمين الفرنسيه والعربيه، بصح في المتوسط شي يوليو عندنا المواد كل ماده عندها الاستاذ تاعها. في الليسي في الثانوي يولي عندنا تخصصات. دونك هنايا ماهيش شعبه وتخصص، يعني مش كيف الخدمه. دونك لازمك تروح ثم وتفهم بيان. prendre connaissance du contexte d'utilisation. هنا le contexte d'utilisation ماهوش هو le contexte اللي كنا نهضروا عليه en général. يعني تشوف اللي كاين 4 contexte تاع le grand public loisir industrie système critique هذيك لازم ديفينيه النهار الاول. هذا le contexte d'utilisation يعني في موقع العمل تشوف exactement كيف يخدموا بها. Donc durant la phase d'analyse, plusieurs techniques peuvent être utilisées pour cerner le problème et préciser les attentes des utilisateurs. Donc حنا كي نقولوا étudier la problématique précisée كاين ادوات اللي تسمح لك pour étudier la problématique et préciser les attentes. des outils ادوات اللي هما les enquêtes معناتها تحقيق، يعني تروح ثما وتحقق وحدك. وكاين les interviews des utilisateurs. donc les interviews هنايا التحقق هنايا l'enquête يعني توبسيرفي l'utilisateur بلا ما تهضر معاه. مي الانترفيو دير معاه حوار. انترفيو معناتها حوار. interview des utilisateurs. Donc, interviewer les utilisateurs individuellement. يعني تقبض les utilisateurs كل واحد وحده ودير معاه حوار. écouter لازم تسمع لهم مليح. prendre des notes يعني تهز ملاحظات. poser les bonnes questions. donc قلنا هنايا في هذه لا فاز داناليز هي كيما الاناليز دي بزوان تاع الجيل. لازم يروحوا ناس غراف يعرفوا يطرحوا الاسئله، يعرفوا كيف يجبدوا المعلومات من اليوتيليزاتور. يعني اليوتيليزاتور ما يعرفش كيف يعبر على نفسه ويعرفوا هما كيف يجبدوا منه المعلومات. كاين تكنيك ثاني يسموها فوكس جروب. هذه لو مو هذا اون انجلي لو فوكس جروب او جروب دو ديسكوسيون ديوتيليزاتور سيبلي. هذا كيفاه لي زانترفيو يكونوا
الحوار يكون مع كل utilisateur individuellement يعني وحده. مي لو جروب فوكس جروب يكونوا عندنا مجموعه من الutilisateur ونديروا معاهم مناقشه. دونك نديروا معاهم ديسكوسيون مناقشه. هذوك الutilisateur يكونوا خيرناهم اسونسيبلي، يعني حنايا مثلا بعد ما درنا الحوار مع الutilisateur خيرنا اخرين يعرفوا يوصلوا المعلومه فاهمين، هكذا نخيرهم نزيدو نديرو معاهم فوكس جروب. الي هذه تيبيكمون بور لا كرياسيون دان نوفو برودوي لوجيسيال سيت ويب. عاده انا نستخدموها اذا كنا حابين نديرو لوجيسيال جديد سيت ويب جديد للشركه، لازم نخيرو دي utilisateur سيبل. ديسكسيون دو جروب يعني هنايا انا قلنا الانترفيو تكون افيك ان سول utilisateur، لي ديسكسيون دو جروب تكون افيك لي utilisateur او فيتور utilisateur بوتونسيال. هنايا الشرط تاعها نو با ديباسي 7 بارتيسيبون، يعني الجروب كي تخيروا ما يفوتش 7 من الناس، يعني قل من 7. فوق السبعة ما يوليش فوكس جروب. فوكس معناتها معناتها تركيز. فوكس ne pas dépasser 7 participants pour garder une bonne dynamique. يفوتوا لك 7 تولي عندك الفوضى. قل من 7 مليح. recueillir les opinions et les motivations des participants. دونك هنايا تبدا تايا تخليهم هما يهضروا، ماكش تهضر، تبوزي لا كيسيون تخليهم هما يعبروا على رواحهم، وانت ركير يعني تقطف راح تكتب دي نوت على لي زوبينيون تاعهم، ارائهم ولي موتيفاسيون تاعهم والحوايج اللي راهم حابينها لي بارتيسيبون. دونك هذه هي لا فاز داناليز. دونك لا فاز داناليز هذه اون جينيرال. فيها عندنا لاناليز دو لا تاش اي لاناليز دو كونتكست. دونك في لا فاز داناليز عندنا لاناليز نهضر عليها en général. عندنا l'analyse de la tâche. Recueillir des informations sur la manière dont les utilisateurs effectuent l'activité pour laquelle le système est développé. بمعنى نتايا راح دير ابليكاسيون تسيير متوسطة فلانية، مثلا هذه راح دير فيها الجانب المالي ودير فيه الإدارة، مثلا راح دير فيها تاع المقتصد والإدارة. دونك هنايا لازمك تروح تشوف المقتصد كيف يخدم، وتروح تشوف تاع الإدارة كيفاهم يخدموا، كيفاهم يسجلوا في الطلبات، كيفاهم يسجلوا في الغيابات، كيفاهم يسجلوا في حضور الأساتذة، كيف يسجلوا النقاط إتسترا. دونك راح تشوف كل طاش وحدها، يعني المقتصد كيف يخدم وحدها، كيفاهم يسجلوا في الحضور وغياب الأساتذة وحدها، كيفاهم يسجلوا في الحضور وغياب الطلبة وحدها، يعني كل طاش وحدها. هذوما لي طاش. اون بوسيد جينيرالمون اون 3 إيتاب. هنايا واش دير دي زانترفيو، نفس الشيء دي زانترفيو يعني دير حوار permet de se faire une première idée باش تفهم اونجير. مثلا مقتصد ماكش عارف خدمته اكزاكت ودير معاه حوار باش تفهم. دير لوبسيرفاسيون، يعني هنايا دير الانترفيو الحوار بعدك دير لوبسيرفاسيون ملاحظه. observation ensuite des utilisateurs sur le lieu de travail. دونك تشوفوا في الخدمه نتاعو de manière à déterminer l'activité effectivement réalisée باش تشوف بريسيزامون الخدمه كيف تتم. بعدك دير لا موديليزاسيون دو لا تاش، موديل دو تاش. موديل دو تاش اللي شفناه في الحصه اللي فاتت. دونك الموديل دو تاش اللي شفناه هذاك تاع انفوي ان اس ام اس كي كونتي لو بوت اي لا بروسيدور، يعني بعد ما ندير الانترفيو لوبسيرفاسيون واش دير موديل دو تاش. لو تريتمون دي كا ديكسيبسيونيل، كي قلنا توجور نشوفو توجور لي كا اكسيبسيونيل يعني الحالات شاذه. تريتمون دي زيرجونس بور لي زابليكاسيون كريتيك، مثلا هنايا هذا اكزومبل لي زابليكاسيون كريتيك. حنا مثلا لي كا اكسيبسيونيل مثلا نتايا دير مثلا اذا كان التلميذ مثلا مريض ديابيتيك، هذه ديابيتيك مثلا عندها بروسيدور، مثلا تشد رقم الولي وشكون هما الاقارب اللي نعيطوا لهم يكون كش ما يصرى. هذا كا اكسبسيونيل مثلا في تاع التلاميذ. l'analyse de la tâche servira à structurer l'interface utilisateur. donc découpage en fenêtres et onglets. donc كي تفهم ليك لا طاش تاعك تعرف كيف دير لي اشام تاعك. مثلا تحب تسحق دي فونات وتسحق دي زونغلي كيما ديك كتابة بان. structuration des fonctions, l'organisation des menus يعني تعرف اسكو راح دير لي منو، اسكو راح دير دي بوطون. information à afficher dans l'interface IHM، هادو يعاونوك انك تعرف كيف راح توجد الانترفاس تاعك. maintenant l'analyse du contexte. le principe consiste à prendre connaissance du contexte dans lequel les utilisateurs vont se servir du logiciel. هنايا le contexte يعني تروح le lieu de travail كيفاهم يخدموا. Donc, nous avons plusieurs fois. On procède généralement par l'observation, l'interview et les questionnaires. Nous les questionnaires. Dans le contexte d'utilisation, sur le lieu de travail, les informations requises permettent d'ajuster le logiciel à la population ciblée. ركزوا معايا هذه الشرح 1000 fois.
اكزومبل راح تخدم لوجيسيال سوبرات. سوبرات قلنا كيعودوا عندهم لوجيسيال هذاك تاع جيستيون دو ستوك، عندهم دو فاز، يدخلوا السلعه للستوك وكيفاه يبيعوها لليوتيزاتور. دونك نتايا كيعودوا يدخلوا في السلعه للستوك، رايحين يدخلوا يسيزيو، قال مثلا دخلت حليب غلوريا، كافي بونال، ما على باليش هذا، مي كيعود راح يسيد يشري عليه، هو راه يبيع له. تلاحظوا بلي يخدموا بالكود بار. ليه؟ دوك هو كون قاعد يسيزي للسيد هذاك مثلا شرا ما على باليش انا قداه بطا حليب وقدا بطا قهوه ما باليش صافي، الواحد ما يجي يخرجوا الفاكتوراسيون تاعو يقعد مع ساعه، وهو ثاني هو يكتب. واش قلنا يدير؟ يخدم بالليكتور دو كود بار. ليه؟ لانه اولا راه يخدم واقف، قلنا حنايا ماذا بينا اللي يخدم واقف نعاونو. ثانيا لاطاش لازمها سرعه، هذه اللي لازمنا نعرفوا لاناليز دو كونتكست، يعني نعرفوا كيف راح تتم العمل. دونك pour l'analyse du contexte il faut savoir les connaissances informatiques des utilisateurs، نعرفوا المستوى تاعهم في الانفورماتيك. قلنا ديما نتمنا leur connaissance du domaine applicatif، يعني شوفوا لي كونيسونس انفورماتيك حاجه وفي الابليكاسيون هذيك بعد حاجه. مثلا تقول له تعرف تخدم بلوفيس، مثلا اللوجيسيال تاعك راه كيما لوفيس، يقول لك انا نعرف نخدم غير بشويه ويندوز، ما نعرفش نخدم ليه بلوفيس. هذه مثلا تقول له تعرف تخدم اكسل، مثلا درتو ابليكاسيون مقتصدين، هاي شويه تشبه الاكسل. نقول تعرف تخدم الاكسل، يقول لك وانا ما نعرفش. دونك تي باش تولي على بالك كيفاه دير l'environnement général d'utilisation، donc éclairage bruit gants. مثلا واحد يخدم بلي غون، ما تقدرش تعود ديروا لي كونتاكتيل، لانه لي كونتاكتيل ما يساعدوش لو غون. تلاحظوا بلي كي تعود دير لي غون هما القفازات، ما تقدرش ديروا انا في لي كونتاكتيل. مثلا fréquence et durée d'utilisation du système، لازم تعرفوا لا فريكونس اي لا دوري ديوتيليزاسيون، قدا راح يقعدوا يخدموا ديك لابليكاسيون. مثلا لابليكاسيون تاع تسجيل طلبه اللي قلنا عليها يخدموا بها في مده زمنيه محصوره في شهر ولا ميم با في بدايه السنه وتخلص هذه لاطاج تحبس. لونكادرومون فورماسيون بريفي دي زوتيزاتور، اسكو لازمك دير فورماسيون هذه كي تعود لابليكاسيون صعيبه بزاف وتعرف بلي مش حين يفهموها قد لازمك دير في بالك بلاك حدير لها فورماسيون. عندك هذه ايفيتي بصح لازمك دير في حسابك. Ces éléments seront importants pour déterminer les éléments la facilité d'apprentissage ou la rapidité d'utilisation. Donc كي تعرف هذو لي زانفورماسيون تقدر تحدد ابوبري قال لابليكاسيون يتعلموها رابيدمون والله يطولوا. الشارج مونتال سيبورتابل، يعني قال مثلا المنيو هذو العباد هذو واه ما لازمش ديرهم اون شارج مونتال، هذه نزيدو نشوفوهم ولي تيب دانتيراكسيون ايتترا. دونك لا فاز دو كونسيبسيون، دونك حنا قلنا واش عندنا 3 فاز. لاناليز هنا قلنا نديرو فيها لاناليز دو تاش والاناليز دو كونتكست، لا تاش يعني نفهمو لا تاش مليح ونفهمو لو كونتكست ديوتيليزاسيون. لا كونسيبسيون ولا لو ديفلوبمون هو نفسه لا كونسيبسيون اللي قريناها، اللي قلنا لا كونسيبسيون ايتيراتيف انكريمونتال itérative incrémentale, itérative prototypée, centre utilisateur, etc. Donc نكملوا الدرس في فيديو آخر إن شاء الله.